كتعاني من الكحه المزمنه، عييتي ما تشربي في الدوايات حتى دواء ما كيحيد لك الكحه او السعال الحاد. ايضا بالنسبة لوليداتك حتى هما كيجيهم السعال الحاد، واخا كيشربوا الدواء ما كيتشافاوش من الكحه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم sirop طبيعي بالفلفل اولا بالفلفله. بالنسبة لهذا ال sirop، هذا sirop طبيعي 100% بمكونات طبيعية، غادي يعالجكم ان شاء الله من السعال الحاد الا كنتي كتعاني من الكحه المزمنة. هذا ال sirop اللي غادي نحضر معكم يقدروا يشربوه الوليدات الصغار وايضا حتى الكبار. كيف ما كتلاحظوا معايا كنحتاجوا الحبة من الفلفل. اي فلفله عندكم، تقدر تكون خضراء اولا تكون صفراء اولا تكون حمراء، ما كاين حتى شي مشكل. فاول حاجة غادي ندير الان، غادي ناخذ واحد السكين وغادي نحاول انني نقطع هاد الحبة ديال الفلفله اللي عندي اولا الفلفل اللي عندي. حاولوا انكم تحيدوا لها الزريعه ديالها من الداخل بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. وبالنسبة لهذا ال sirop هذا ان شاء الله كتلقاي العلاج في مده ديال 3 ايام، كيتحيد منك السعال وايضا الكحه المزمنة. الا كانت عندك الكحه يعني كتعذبك، يعني غير باش تخرجيها كتعذبك، ما كتبغيش تحيد منك الكحه. ايضا حتى بالنسبة لوليداتك، واخا كتشربي ال sirop اولا كتشري الدوايات حتى حاجة ما كتشافيك اولا ما كتداويك. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي طبيعية 100% بالفلفله فقط، غادي تعالجي ان شاء الله. كنحاول انني نقطعها لقطع صغيرة بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا، مكعبات صغيرة باش تسهل عليا انني نطحنها. الان كنوضع الفلفله كاملة اللي عندي من بعد ما قطعتها في هذه المطحنه هذه. وهاد الوصفة هذه بالذات كتعالج، وايضا كيف قلت لكم في واحد المدة قصيرة كتحيد لك الكحبه، وكيف قلت لكم يقدروا يستعملوها الكبار والصغار. صافي، من بعد ما وضعت الكل في هاد المطحنه هذه، الان كناخذ الثوم. بالنسبة للثوم الا قدرتي تستعملي اكثر كمية من الثوم، تقريبا تقدري تستعملي 3 فصوص من الثوم او 4 فصوص، ولا قدرتي تستعملي حتى 5 كيكون احسن، لان الثوم كيسخن الصدر ديالنا وكيعالج لينا الكحه بسرعة كبيرة. يعني كل ما كثرتي الثوم في هذه الوصفة كل ما كتزيد الفعالية ديال هذا ال sirop هذا. كناخذ هنا الفصوص ديال الثوم اللي عندي وكنحاول انني نقيهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. الا كانوا عندكم فصوص ديال الثوم صغار فكتستعملوا 6 ولا 7، والا كانوا عندكم كبار فكتكتفيو ب4 او 5. من بعد ما كتنتهيو من تقشير الفصوص ديال الثوم كتقومي بالغسل، كتغسليهم. من بعد غادي نوضعهم في هذه المطحنه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا. فغادي ندوز دابا نغسلهم ونرجع معكم ان شاء الله باش نكملوا الطريقة ديال الوصفة ديالنا. فبالنسبه لهاد الوصفات الطبيعية فمن الاحسن انكم دائما تقلبوا انكم تعالجوا بوصفات طبيعية بلا ما تحتاجوا انكم تلتجئوا للادوية، لانني انا في الصراحة دائما ولادي كنعالجهم بالنسبة للكحبه، كنعالجهم بالوصفات الطبيعية، لان كيف ما كتعرفوا الادوية ما كيخليوش المناعة في الجسم ديالنا دائما. يعني واخا تكون عندك يعني الامكانية باش انك تشري الدواء، ولكن الا بغيتي تقلبي على الصحة ديال وليداتك ولا الصحة ديالك، حاولي انك دائما تلتجئي لادويه طبيعية. عندك الثوم، عندك الفلفل، عندك اللفت ايضا حتى هو كيعالج الكحه. فدائما كنصحكم تحاولوا انكم تعالجوا بوصفات يكونوا طبيعيين باش كتطلعوا المناعة في الجسم ديالكم، يعني ماشي اي نزله برد تقضي عليكم. دائما كتكون عندك المناعة اللي ما كتخليش داك المرض انه يدمرك. هذه كانت فكرة ديالي. يعني دائما حاولوا انكم تلتجئوا للوصفات الطبيعية بالنسبة للادوية ديال الكحه او لا، يعني باش كتطلعوا حتى المناعة ديالكم. بالنسبة للدواء راه كيحيد غير المناعة. صافي، هنا من بعد ما طحنت الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا، كناخذ واحد الكاسرونه وكنوضع. هاد الكمية اللي طحنت كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبة للثوم وبالنسبة ايضا حتى الفلفل، كطحنوهم جيدا وكتوضعوهم في واحد الكاسرونه. والان غادي نضيف زيت الزيتون. بالنسبة لزيت الزيتون حاولوا يعني كل ما كان زيت زيتون طبيعي طحينه يعني على يديكم، اولا كتاخذوه من عند شي ناس اللي كتثقوا فيهم، يعني كيكون عندهم زيت زيتون اللي كيكون حر. حاولوا تبعدوا على اللي كيتباع في المتاجر لان ما كيكونش طبيعي 100%. فداك الشيء باش كنصحكم دائما زيت الزيتون يكون طبيعي، يعني طحنينه على يديكم، فكيكون احسن واحسن. انا الان غادي نستعمل معاكم هذا ديال المحلات يعني التجارية، فواخا انا استعملته فكنصحكم يعني كنصيحه تستعملوا زيت يكون طبيعي، يعني طحنينه على يديكم، كتكون الوصفة كتعطي فعالية اكثر واكثر. صافي كنخلط هاد العناصر جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا حتى كتندمج معكم هاد المكونات. والان غادي ندوز نوضعها فوق النار. بالنسبة للنار تكون مهيله باش ما يتحرقش لينا زيت الزيتون، تكون مهيله والفلفل يطلق لنا الفوائد ديالو على خاطرو. ايضا بالنسبة للثوم حتى هو كتكون النار مهيله. من بعد ان شاء الله غادي نرجع معكم باش نكمل الوصفة. صافي الان من بعد ما تقلى ليا الكل جيدا وكتحسوا بالنسمه ديال الفلفل وديال الثوم يعني طالعه في البيت ديالك، فكتاخدي واحد المصفات وكتوضعي واحد الكاس اولا واحد القرعة ديال الزجاج اللي تكون محكمة الاغلاق، كتصفي هاد ال sirop هذا اللي حضرنا اولا هاد الزيت هذا اللي حضرنا، كتصفية يعني في واحد الكاس اولا اي حاجة عندك، يعني غير حاولي انها تكون كتسد باش، لان اللي بغيتي تحتفظي به يكون في واحد القرعة ديال الزجاج اللي تكون محكمة الاغلاق. عفوا، فقبل ما غادي نصفي هاد ال sirop هذا اللي عندي، نسيت ما قلت لكمش باللي غادي تضيفوا ملعقة صغيرة من الكمون. بالنسبة للكمون حتى هو راه مزيان للبرد ولنزله البرد، ونصف ملعقة صغيرة من الملح. هادو علاش ضفتهم؟ يعني بالنسبة للكمون راه مزيان للبرد، وبالنسبة للملح غير باش تقدروا انكم تتناولوا هاد المشروب هذا اولا هاد ال sirop هذا، تقدروا عليه حتى بالنسبة لوليداتكم انهم يقدروا عليه. داكشي علاش ضفت الملح. صافي الان غادي نقوم بالتصفيه ديالو كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. حاولوا انكم تصفيو مزيان مزيان، تاخذوا واحد الملعقة وتستخرجوا الفوائد ديال هاد المكونات اللي ضفنا ديال الفلفل والثوم في هاد الوصفة هذه. وايضا الا قدرتوا انكم تناولوا يعني هذاك الفلفل والثوم بالنسبة للناس الكبار، الا قدروا انهم يتناولوه فيتناولوه، يعني علاش لا، الواحد يقلب على الصحة ديالو الا قدرتي عليه، يعني خصوصا بالنسبة للناس الكبار كيقدروا انهم يتناولوا هذا الشيء. كتوضعيه في واحد كتوضعي ملعقة وكتسرطيها، يعني بلا ما تحتاجي انك يعني تمضغيها، فغير ملعقة وسرطيها ما غاديش تحسي بها وما تحسي لا بالمكونات لا حتى شي حاجة، لانهم كيكونوا مطحونين مزيان وعاد من الفوق طايبين يعني ماشي خضرين. هذه نصيحة الا بغيتوا يعني ما تضيعوهمش، قدرتوا انكم تناولوهم فمن الاحسن، يعني كتعطي نتيجة زوينة بزاف وكتشافيكم ان شاء الله. صافي الان غادي نكمل بالتصفيه ديال هاد العناصر هذه. وبالنسبة لهاد ال sirop هذا فهو كتناولوه 3 مرات في اليوم، كتناوليه في الصباح على الريق، وكتناوليه من ورا ما كتغداي، وكتناوليه قبل ما تنعسي، يعني من تبغي تنعسي كتشربي هاد ال sirop اولا هاد الزيت هذا، وما تقدريش يعني ما تشربيش الماء من وراه، يعني شربي ملعقة كبيرة ونعسي، يعني شربيه ونعسي، ما تشربي حتى شي حاجة من وراه. كداومي على هذه الوصفة لمدة ديال 3 ايام، وان شاء الله اي سعال حاد عندك اولا كحه، الكحه المزمنة فكتشافي منها ان شاء الله بهذه الوصفة هذه. وصفه مجربه، يعني انا كنديرها للوليدات ديالي، كنديرها للزوج ديالي، يعني هذه الوصفة هذه مجربه وما تخافيش منها، كتشافي ان شاء الله وغادي تشافيكم كاملين باذن الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع الجميع باش تشوفوا الفائدة للكل، ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشاركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى لي الا نقول لكم اخواتي بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.